السلام عليكم. وعليكم السلام. How are you? Good. Why are you laughing? Hmm? I don't know. Okay. أعوذ بالله بس. That because of the joke that my friend made, that my sister made, Hmm. that Mesa made. Mesa. She's right there. Zane's right there. Hmm. Made a funny joke. Don't say your shit. Okay. أعوذ بالله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين اهدنا الص- اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الإخلاص. قص قل هو عايزة الله. إلا الله. قل هو الله. قل هو الله أحد الله صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. 1 minute, teacher. I need to go to the bathroom. Okay. Okay, I'm back. Hmm. سورة الإخلاص. قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سورة الكوثر. الكوثر والفوز. إنا إنا أعطينا. أعطيناك الكوثر وصل لربك وانحر إنا إن شانئك هو الأبتر. سورة العصر. سورة العصر.
والعصر لفي خسر إن إن الإنسان لفي خسر إلا إل- الذين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي لفي خسر في خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر لفي خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر بالصبر والعصر والعصر إن إن الإنسان الإنسان لفي خسر فيه خسر إلا الذين إلا الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات وتواصوا وتواصوا بالحق بالحق وتواصوا وتواصوا بالصبر. بالصبر. Tell me dua for sleeping اللهم باسمك أموت وأحيا. and dua for eating, بسم الله وعلى بركة الله. during the meal, بسم الله أول وآخرة. dua for after eating. After eating, Okay, tell me dua for waking up. dua for waking. Say Alhamdu, ya الحمد لله Lillahi alladhi. لله الذي Hmm? أطعمنا No, وسوى أحيانا. أحيانا بعدما ماتنا وإليه النشور. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا أحيانا بعدما بعدما أماتنا ماتنا وإليه النشور. وإليه النشور. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا أحيانا بعدما بعدما أماتنا ماتنا وإليه النشور. وإليه النشور. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أحيانا أحيانا بعدما بعدما أماتنا أماتنا وإليه النشور.
وإليه النشور. Okay, so tell me first kalima. فاستقيم. لا إله إلا الله وحده لا Muhammad, first kalima. شريك Hmm? La ilaha. إله إلا الله وحده لا شريك له La ilaha لا إله illallahu إلا الله Muhammadur محمد Rasulullah. رسول الله. La ilaha لا إله illallahu إلا الله Muhammadur محمد Rasulullah. رسول الله. Now repeat the first kalima. First كلمة لا إله إلا الله وحده لا Muhammadur, I have told you now. What happened to محمد you? رسول الله. La ilaha لا إله illallahu إلا الله Muhammadur محمد Rasulullah. رسول الله. Now repeat. Hurry up, repeat it. Okay. بسم الله La ilaha. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. First kalima, I'm asking about first kalima, first kalima, first kalima. I don't know where is your mind. Look at the screen. La ilaha لا إله illallahu إلا الله Muhammadur Rasul. That's so easy. محمد رسول الله. Now repeat it. بسم الله First kalima. الله La ilaha. لا إله إلا الله محمد رسول الله. How many prayers in the day? 5. Tell me name. ظهر Fajr, فجر ظهر عشاء Asr, عصر Maghrib, مغرب Isha. عشاء. Zain has memorized everything. Why are you not memorizing? Hmm? I don't know. He's good boy. He's memorizing everything. He has memorized first kalima, second kalima, and now he is memorizing third kalima also. He has memorized dua for sleeping, waking up, eating, during the meal, dua for after eating, dua for drinking milk. He knows the name of the prayers. I don't know what happened to you. He has memorized Suratul Ikhlas, Kawthar, Al Asr. Now he is memorizing Suratul Nasr. But you don't know what happened to you? Why? حمزة فتحة با فتحة أبا دال دبل فتحة دن أبدا وقفا أبدا. حمزة فتحة ها فتحة أحا دال دبل ضمة دن Dal أحد double dhamma. دال دبل ضمة
أحدا وقفا أحد حمزة فتحة قاف فتحة أخو زال دبل فتحة عبادا وقفا Where is your mind? Look at the last letter. What's this? Repeat it again. همزة فتحة قاف فتحة أخو زال دبل Is there فتحة is double? Look at upon the dal. ذا الفتحة ذا. لا فتحة ذا الفتحة ذا. زال فتحة أخذ. أخذ وقفا. وقفا أخذ. أخذ Repeat it now. همزة فتحة قاف فتحة أخو دال دبل فتحة I say ذا الفتحة ذا. Double fatha is where? Are you looking? There is a double fatha. Double fatha is like this. And there is just one fatha. Single. Just ذا الفتحة ذا. I don't know, you are not looking on a screen, just you are reading. Every day you are mistaking there. Repeat it. همزة فتحة همزة فتحة قاف فتحة أخو دال دبل فتحة Then you are saying dal double fatha, dal double fatha. Zal fatha ذا, zal fatha ذا, zal fatha ذا. دال فتحة Repeat 5 times. Zal fatha ذا, zal fatha ذا. دال فتحة دال فتحة دال فتحة دال فتحة دال فتحة دال فتحة Now make a sound. دال فتحة Make a دال. sound. Make a sound. Yeah. أخا. أخو أخذ. أخذ Hmm. وقفا أخو أخذ. أخذ Repeat from the beginning. من فتحة. Hello. Yeah, repeat from the beginning. Hello. Hello. Yeah, repeat it. Why are you not reading? Hello. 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 Are you hearing me? Yes. Then you should read. Hurry up. همزة فتحة با فتحة با أبا دال دبل فتحة أبدا وقفا أبدا. Next. همزة فتحة ها فتحة أحد أحد Next. همزة فتحة فتحة قاف فتحة أقف ذا فتحة ذا. Where are you? I'm asking this second one. Middle one is Hamza fatha ha fatha ha aha. Then دال دبل ضمة أحدا وقفا أحد this one.
همزة فتحة همزة فتحة همزة فتحة قاف فتحة قاف ذا فتحة ذا نو ذا الفتحة ذا. دال أخذ وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة فتحة أخا. أخذ ذا الفتحة ذا. دال فتحة أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة فتحة ذا الفتحة ذا. دال فتحة أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة فتحة أخا أخ ذا الفتحة ذا. دال فتحة أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة فتحة أخا أخ ذا الفتحة ذا. دال فتحة أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة فتحة أخا أخ ذا الفتحة ذا. دال فتحة أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة فتحة أخا أخ ذا الفتحة ذا. دال فتحة أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ Now repeat it from the beginning. همزة فتحة همزة فتحة همزة فتحة همزة فتحة فتحة أبا دال دبل فتحة أبدا وقفا أبدا Next. همزة فتحة ميم فتحة It's meme. همزة فتحة ها فتحة أها دال دبل ضمة أحدا وقفا أحد This همزة فتحة با فتحة با it's ba. أبا قا فتحة قا أخا ذال دبل فتحة Zal double fatha. Zal fatha ذا. ذال فتحة أخذ وذا وقفا أخا وقفا أخذ. وقفا أخذ همزة فتحة همزة فتحة خا فتحة قا فتحة قا أخا أخا ذال فتحة ذا. ذال فتحة ذا أخذ أخذ وقفا وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة
همزة فتحة خا فتحة خا. قاف فتحة أخا. قاف ذال فتحة ذا. دال فتحة أخذ. ذا وقفا. وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة أ. همزة فتحة خا فتحة خا. قاف فتحة أخا. أخا ذال فتحة ذا. دال فتحة أخذ. أخذ وقفا. وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة أ. همزة فتحة خا فتحة خا. قاف فتحة أخا. أخا ذال فتحة ذا. دال فتحة ذا أخذ. أخذ وقفا. وقفا أخذ. أخذ همزة فتحة أ. همزة فتحة خا فتحة خا. قاف فتحة أخا. أخا ذال فتحة ذا. دال فتحة ذا أخذ. أخذ وقفا. وقفا أخذ. أخذ. Yeah, I will listen for you tomorrow. Don't. Okay. I'll Okay. memorize it. Okay. Okay. Assalamu alaikum. Bye. Assalamu alaikum. Bye.